لا إله إلا الرحيم الذي قدوس سلام همني عزيز جبار المتكبر خالق الباري مصبي غفار القهار الرحيم الرزاق الذكر العليم القابض الباسط القوي الرافع المعز السميع البصير الكلام الملك اللطيف الخبير الذي الراضي الغفور الشكور العلي الغيب العزيز المقيت السيف الجليل الكريم الرقيب المجيد الباسط الكلامي الدور المجيد البائس الشريف الكل بركي القوي المتين الذي والنعيم البسمتي المعين عبد الحميد المقيم الباجد واحد الصبر قامي يقتدي مقدم وخي هو آخر الصابر مداري مالي أطلق تواب لتكي الرفوع مالك ركي جلالا يا إكرام أبوت أجالي هاني مكتي مالي أصاب دافع نون هادنني وباكي وجلشي والصبور